لا باقي الوطن، لا فرهد الخزنة، لا باعم قصر، لا ساوم بدمنا. كل ما بالأمر راد الجمع يبجون، ولنفرض خطأ ما ننطي صاحبنا. الله ويغفرش مال البشر مقلوج، باكر هم تطيح وتجي تحشمنا. على هذا الكلام طلعنا معصومين. ما أدري الفساد الجاي أشوفه إنه مو إنه يكفي شرف بالمجلس حكيتوا عليه. الخدم زينب بكلهن هذا زل عنه، خافا عنده شي مقبول ويأذيك. السماوي قضيتنا أو سالفة همنا، صاحبنا بالخدمة بدمعته على حسين الدنيا تنشف وما ننطي صاحبنا، ما ننطي صاحبنا.